Salam alaikum, je vais كامل بألف خير. Voilà le quatrième exercice, l'année financière, le passage du bilan comptable au bilan financier. Faites l'exercice كاين des astuces حاجة جديدة ما شفناهاش في les vidéos الأخرين. Et voilà, même شوفوا عندنا هنايا قال لك vous avez le bilan comptable suivant d'une entreprise MIA au 31/12 2016, c'est pas trop 2016. يمنع. Bon, 2016. فوالا شوفوا هنايا برك لا ديفيرونس بين لي طابلو اللي كانوا عندنا من قبل في ليزيكزارسيس الاخرين. هنايا عطاونا لا فالور بروت كونطابل، عندنا لامورتيسمون، عطاونا لا في ان سي. دونك كيما راح نشوفوا واحد لي زاستوس، بون ماشي دي زاستوس مي اون فوا تفهموا مليح باش يحتاجوا منكم تخرجوا عليها فاسيلمون. عندنا هنايا راح تكون في لي كونستركسيون ماتيريال اي اوتياج اي جو بونس ميم في لي مارشانديز. اي كوم توجور واش قلت لكم لازم تشوفوا الريزولتا تاعكم. هنا كيما راكم تشوفوا فيه راهم بدوه بروت وحنا نحتاجوه من بعد بالنات، يعني راح نحيو لي زامبو من بروت باش نروحوا للنات. اوكي، هذه اول حاجه ديروها كي تكونوا في ليكزامان. لازم تفليو تاع البيلون كونطابل تاعكم، تفوتوا هنا تشوفوا هنا تشوفوا كيما هنا عندنا 3 كاز، علاش عندنا 3 كاز ainsi de suite. نروحوا لي انفورماسيون سوبليمونتير. ان شاء الله ما نطولش هنايا في لي انفورماسيون سوبليمونتير. عندنا لي تيران سون استيمي ا 18000، دونك لا فالور تاعهم غيال سي 18000. من بعد نشوفوا في الكوريجي une erreur a été faite dans la détermination du montant de l'amortissement des constructions, dans la mesure où le taux d'amortissement est de 4% au lieu de 5%. Donc, باللي غلطنا في la détermination de l'amortissement de les constructions. هنايا selon le bilan comptable رانا حسبنا les amortissements على 5%، mais هما قالوا لنا نورمالمون نحسبوه على 4%. اوكي، دوك نشوفوا باش نقصدوا بها هنايا. L'entreprise a commis une faute dans le calcul de l'amortissement des matériels et outillages. Le montant réel de l'amortissement est de 17 000. كيما هنايا selon le bilan comptable عندنا l'amortissement c'est 66 000. ها هي كي باش ما تقولوش منين جبتيها، c'est 66 000. Donc l'amortissement après le corrigé تاع l'erreur راح يطلع لنا 17، راح يطلع يروح ل 70,000، يعني راح يطلع ب une différence de 1400. اوكي، دوك نفهموا واش راني قاعده نهضر هنايا في لو كوريجي. La valeur réelle des équipements de bureau est estimée à 7000. C'est la valeur réelle, c'est 7000. La valeur des marchandises est évaluée à 120% de la valeur nominale. L'entreprise هنا كي نقولوا 120% de la valeur nominale ماشي معناها بلي زادت 120%. ديجا راه كاينه 100% تاعها ديجا كاينه، تما راهي طلعت ب 20% برك. اوكي، علاه عطاونا 120% باش من بعد نحسبوا ديريكتومون لا فالور جديده تاعها، ديريكتومون نديروا لا فالور نومينال فوا 120% تخرج لنا لا فالور غيال. اوكي، هذه هي برك لاستيوس. L'entreprise a constitué un stock de sécurité composé de un quart de la valeur nominale de la marchandise. هنايا de marchandise. هنايا قال لك بلي ستوك سيكوريتي محسوب على لا فالور نومينال ماشي على لا فالور ريال، يعني ماشي ابري ايفالواسيون، سي افون ايفالواسيون. سما لو ستوك سيكوريتي راح نحسبو على هذه لا فالور نومينال. اوكي، ماشي على لا فالور لي ابري زياده تاع 20%. نروحو للسيزيام انفورماسيون. قال لك لي تيتر دو بلاسمون سون au nombre de 124 titres. Parmi ces titres, on a 64 centons qui c'est après 20 mois. Donc, هذو راح يبقاو 64 راح يبقاو comme actifs immobilisés, immobilisation financière, et le reste اللي هما 60 راح يروحوا لنا valeur réalisable.
une valeur de 12 000 dinars est retenue par la banque comme garantie pour une période de 18 mois. La garantie هذه قالك نحاتها la banque من عندنا retenue يعني نحاتها من le compte bancaire تاع l'entreprise comme une garantie يعني ضمان الحاجة pour une période de 18 mois. Donc اللي كان في الكورون وين راح يطلع le non courant يعني راح تروح l'actif immobilisé. باك نشوفوه في لو كوريجي مليح. عندك في les provisions pour perte et charge قالك 6000 dinars sont justifiés, donc le reste il n'est pas justifié. كي يكون le reste n'est pas justifié لازم نحسبوا عليه les BS. هنا عطاونا les BS c'est 60%. L'affectation du résultat net, l'affectation اسمها l'affectation تاع الريزولتا لازم يكون net باش نقدروا نديروا l'affectation تاعو de l'entreprise n'est pas encore décidé, donc نقدروا نكتبوه من بعد résultat soit résultat net ou là résultat en instance d'affectation خاطرش مازالوا ما ديسيداوش واش يديروا بالريزولتا هذا. نروحوا لو كوريجي. La première information, la valeur réelle des terrains, c'est 18 000. Et la VNC, selon le bilan comptable, c'est 16 000. راهي 16,000. عندنا la valeur réelle راهي كبيرة على la VNC, donc عندنا une plus-value de 2000. هذا actif immobilisé comme immobilisation corporelle, et هذه راح نزيدوها من بعد في les cas de révaluation. Ok, les constructions. هنايا في les constructions قالولنا بلي صرات une faute في les amortissements. حسبوهم ب 5% مي لازم يحسبوهم ب 4%. حنا واش راح نروحو نديرو la valeur تاع l'amortissement نحسبو la valeur de l'amortissement بال 4% اللي هي la valeur brute fois 4% تعطينا 1200 تاع العام الواحد pour une année هذه. شفاو عليها عندك لا فالور d'amortissement نحسبوها ب 5% اللي هي لقيناها 1500 تاع عام واحد. واللي عندنا في الطابلو سي ان كومول. لو كومول تاع شحال تاع 3 ans. كيف عرفتي بلي 3 ans لاختراكش كنقسمو 1500 4500 نقسموها على 1500 تخرج لنا 3 ans. تخرج لك 3 يعني اختارش هنايا في لو بينون عندنا الكومول تاع لي زاني ما نديروش تاع فرد عام الكومول تاع اللي فات باش نعرفوا لا في ان سي تاعنا شحال راهي تسوى. مادام هذا ب 3 ans ما هذا بعد راح يكون تاع 3 ans يعني راح نديرو 1200 فوا 3 ans تعطينا 3600. كما راكم تلاحظوا باللي في الطابلو عندنا 4500 مي هذه محسوبة على أساس 5% وهذه غلطة قالوا لنا حنا نحتاجو تاع 4% اللي هي 3600. دونك لا فالور تاع l'amortissement هبطت بناف 100 يا أخي. مادام l'amortissement هبط بناف 100 سما لا في ان سي بشحال طلعت؟ لا في ان سي راح تطلع لنا بناف بورسون. علاش؟ لاخاطش في ان سي في البيلون هي 25500 يا اخي. 26500 هذه زادت ب 900 سمحت بلي 26400. علاش؟ لاخاطش لامورتيسمون تاعها هبط. الدليل انه لو كان نديرو 30000 شوفوا معايا نقصوا منها 4500 نلقاو بلي 25500. ديزولي 30000 هنايا نقصوا منها 3600 لامورتيسمون جديد الكيومول جديد نلقاوها باللي 26400. كيما راكم تلاحظوا هذا هبط ب 900 وهذه طلعت ب 900. دونك سي اون بلو فالو. حنا ماذا بينا لونتربريز يكون لامورتيسمون تاعها هابط باش تكون لا في ان سي تاعها طالعه باش تكون باللي le matériel les constructions تاعها راهم مازالوا يسواو.
اوكي تما مازالت عندهم اون فالور. دونك لا فالور غير اللي حنسجلوها هي الجديده هذه اللي ظهرت ابخي ما حسبنا لامورتيسمون ب 4%. اي هذه سي اون بلو فالو. من بعد حنديروها في لي كا د ريفالواسيون. جيسبر سي كلير. نروحو للتروازيام تاع هذه فيها اون استوس باهيه ومليحه. هنايا لا في ان سي سولون لو بيلون سي هي 44000 يا اخي تاع الماتيريال يوتياج. فالور d'amortissement اللي عندنا سي 60000. في لي انفورماسيون قالك بلي لا فالور ريال ولا اكطويل تاعو تاع لامورتيسمون سي 70000 ماهيشي 66000. واش راكم تلاحظوا بلي لامورتيسمون طلع منين كان 66000 طلع لنا ل 70000 بقيمة واش؟ بقيمة 4000. سما كان 66000 طلع لنا لامورتيسمون هذا طلع لنا بال 4000. كي يطلع بال 4000 بالتعدي واش راح يصرى؟ راح تهبط لا في ان سي ب 4000. شوفوا لا في ان سي شحال راهي. الفي ان سي سي 4000 يا اخي. طلع لها لامورتيسمون بشحال؟ طلع ب 4000. وش معناها؟ هي واش راح يصرى لها؟ راح تهبط ب 4000. دونك لا فالور ريال هنايا سي 40000. هنروحو نكونفيرميو بيان. شوفوا معايا هذا شحال؟ نديرو 110000 يا اخي نقصوا منها 66000 شحال تعطينا؟ تعطينا 44000. مي هذا قالك راهو غلط، نحتاجو نسجلو جديد اللي هو 110000 موان 70000 شحال راهي؟ راح تكون 40000. فوالا سما ماشي كيما الاخرى، ماشي كيما لاستيش الاولى تاع الكونستركسيون. حنا كي ينقص لامورتيسمون تطلع لا في ان سي، كي يزيد لامورتيسمون تهبط لا في ان سي. شفاو عليها هذه. سما كيما هنا كي زاد لامورتيسمون شوفوا لا في ان سي تاعنا 40000 بصح كي كان هابط شحال؟ راهي 44000. جيسبر تكونوا فهمتوني. شوفوا راني نبسط قدر المستطاع، يعني ما نقدرش نبسط اكثر من هيك. هذه راح تكون في لي كاد ريفالواسيون وهذه هي اللي حنسجلوها كوم فالور ريال. من بعد ليكيبمون بيرو حاجه سهله، قالك بلي لا فالور ريال تاعو راهي 7000 سولون لو بيلون كونطابل لا في ان سي سي 5600. دونك فالور ريال كبيره على لا في ان سي عندنا اون بلو فالو دو 1400. l'écart de réévaluation. هنا لي مارشانديز قالك بلي لا مارشانديز راهي طلعت ب 20%، يعني لا فالور تاعها رجعت 120%. لا فالور هي 120%، بمعنى واحد اخر راهي طلعت ب 20%. اوكي لا فالور تاعها جديده سي 120% اللي هي 35000 ف 120% نلقاوها 42000. هذه لا فالور ريال تاع لي مارشانديز ابري ايفالواسيون ولا ريفالواسيون. هنايا واش صرا؟ طلعت القيمه تاعها بقيمه 7000 هذه سي اون بلو فالو. اوكي دونك لا في ان سي لا فالور نومينال اللي هي لا فالور نومينال لا فالور ريال تاعو لا ابري ايفالواسيون طلعت لنا 20%، ولات la valeur c'est 42000. La différence entre ces deux valeurs c'est une plus-value تاع 7000. يعني طلعت قيمة لي مارشانديز تاعنا، لو ستوك تاعنا طلعت القيمة تاعو، سي بيان، حاجة مليحة بور لونتربريز. اوكي et en même temps واش قالك؟ قالك لو ستوك de sécurité راهو
ان كار من لا فالور نومينال، يعني 1/4 من هاد لا فالور، ماشي من هاد لا فالور، من هاد لا فالور. دونك 1 sur 4 fois 35000 تعطينا 8750. هذه هي لا فالور تاع لو ستوك سيكوريتي اللي حنحطوه في لاكتيف ايموبيليزي. اي لو ريست اللي يبقى اللي هو لا ديفيرونس انتر 35000 et cette valeur تبقى لنا 33250 comme valeur d'exploitation في l'actif courant. هنايا قبل ما نروحوا للاخرين لازم نحسبوا لي كارت غيفالياسيون تاعنا. لي كارت غيفالياسيون تاعنا واش راح نديرو؟ راح نسميو شكون لي بلو فالو اي لي موان فالو. عندنا هذه بلو فالو وعندنا بلو فالو وعندنا موان فالو وعندنا بلو فالو. شوفوا واش درت. سمعنا 2000 بلس 9000 moins 44000 moins 4000 plus يا اخي 1400 moins 44000 خاطر هذه سي اون موان فالو بلس واش درت انايا درت معاها هاد لا بلو فالو. تقدروا ديروها كوم ايكارت ريفالياسيون ولا تقدروا ديروها كوم بلو فالو في لي كابيتو بروبر نورمال. اوكي انا زدتهم مع بعضهم خاطرش هما حبستهم كامل راح يروحوا لي كابيتو بروبر، سما ماشي حيصير لي اوكان بروبليم من بعد في لو مونطون. ميم في راسيو تاعي حيخرجوا لي صحاح خاطرش لا ديستيناسيون تاعهم حتكون في لي كابيتو بروبر. دونك زدت لها 7000. كي نديروا هاد لي مونطون هادو كامل عندنا 2000 plus 9000 moins 4000 plus 1400 plus 1400 ماشي 150 plus 900. نحب نكونفيرمي معكم لي كالكول خاطرش دي فوا ندير دي فوت بس ما نحبش نبدل لكم حاجه غلطه. بلس 7000 يعطينا فوالا. ها هي كي درناها صحيحه. هيا بيان نحطوها في لي كابيتو بروبر. اوكي نروحو لي تيتر دو بلاسمون. قالك في لي تيتر دو بلاسمون قالك كاينين 64 راهم راح يروحوكم نركوفريوهم ابري 20 موا. تسمى حيكونوا في لو لون تيرم في لاكتيف ايموبيليزي. الباقي هذاك وين راح يروح لنا الفالور رياليزابل. شوفوا هنا اول حاجه نديروها حنا سولون لي بيلون كونطابل عندنا لا في ان سي ولا لا فالور تاعهم كامل. لا فالور تاعهم شحال راهي لي تيتر تاعنا سي 16000 تاعهم كامل تاع لي 124 وحنا نحتاجو نعرفو تاع لي 164. تسمح نديرو العلاقه الثلاثيه. دونك désolé ماشي les titres de participation, c'est les titres de placement. Voilà les titres de placement. ركزوها ما تديروش كيما انا. كاينه ديفيرونس بين تاع البلاسمون كاينه ديفيرونس بين désolé بين participation. اوكي سما دار قالكم لي تيتر دو بلاسمون كاين منهم اللي حيطلعوا لنا لاكتيف immobilisé في لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. حنايا واش عندنا لا فالور تاع لي 24 هذو 124 تيتر عندنا لا فالور تاعهم اللي هي 12400. حنا نحتاجو نعرفو لا فالور تاع لي 64. دونك راح نديرو العلاقه الثلاثيه اللي هي لو اكس تاعنا يساوي لنا 2400 فوا
64 divisé sur 124 يعطينا 6400. Donc les 6400 هادو هما هذه la valeur تاع les titres de placement راح يطلعونا في les mobilisations financières يعني في l'actif immobilisé. Et le reste اللي بقى اللي هو les 6000 هادو حيبقاو في بلاصتهم comme valeur réalisable. Pour la garantie قالك لا غارونتي نحطها لا بنك باش حابه ديرها كوم ضمان الحاجه سيغمون. منين نحطها لنا راح تنحيها لنا بيان سور من لو كونت بانكير تاعنا لي لا فالور تاعو في لي بيلون كونطابل سي كوا اللي هي 20000. اوكي 20000 نحط لنا منها 12000 هذه تروح لاكتيف immobilisé كوم غارونتي اي خاطرش تحتاج اون غارونتي دو 18 موا نورمالمون. اي الباقي اللي هو 8000 راح يبقى لنا بنك فالور disponible. اوكي pour les provisions pour perte et charge قالوا لنا بلي 6000 راهم des provisions justifiées, donc date financière, et le reste, les 4000, il n'est pas justifié, non justifié le reste, les impôts, après le calcul des impôts, les 4000 fois 60%, c'est 2400. هذا les BS, donc les non justifiés, les 4000 moins 2400, تعطينا 1600 1600 هذا هما هذه القيمه راح تتسجلنا في لي كابيتو بروبر وهذا سي لي بي اس اي هذا راهو في لي دات فينانسيير. لو ريزولتا اون انستانس دافيكتاسيون سي 6880. منين جاتنا لي 6880 هذه اللي هي لو ريزولتا نت يساوي لنا لو ريزولتا بروت فوا 1 موان لي بي اس تاعنا. تلقاو هذه واش معناتها هذه معناها باللي نشوفوا طار الريزولتا بغيتو شحال يسوى هنا 6700. ركزوا معايا هنايا 6700 فوا 1 موان لي بي اس اللي هو 60% دونك سي كوا سي 0,6 يعطينا 6800 6680. Est-ce que c'est clair? Donc total تاع لي بي اس تاعنا après لي بي اس حسبناها هو كي لي بي اس اللي على الريزولتا اللي هو 16700 فوا 60% يعطينا 10020. دونك عندنا ان توتال في لي بي اس تاع باش لي بي اس تاع الريزولتا بلس لي بي اس على شكون على بروفيزيون نون جوستيفيي اللي يساوي لنا 2400. دونك 2400 بلس 10020 تعطينا 12420. خدمو هك passif circulant ou bien dette à court terme. خدمو بسات façon s'il te plaît ولا s'il vous plaît juste s'il te plaît c'est s'il vous plaît parce que راني نهضر vous bon كملنا مع هذا الديتاي هذا تاعنا كامل وجيسبر تكونوا فهمتوا لي زاستوس اللي درناهم هنا. هذه بلس هذه اي نو سي هذه ركزوا معانا ركزوا فيها مليح. هذه اي لا غارونتي يعني حاجه جديده عليكم ما شفناهاش من قبل. لا غارونتي هذه فوالا من بعد راح تروحوا تحكموا كل حاجه تحطوها في بلاصتها كما تعودتوا من قبل. تركزوا لي على لي طوطو هذو
تركزوا على هادو، نحتاج تركزوا لي توتو، تركزوا عليهم بيان، خاطرش من بعد كابابل يقولكم ديروا لو بيلون كوندونسي رانا شفناه في ليكزارسيس نيميرو 3. ركزوا على هادو، كل حاجه حطوها في بلاصتها باش ما تغلطوش من فضلكم، لخاطرش كان تغلطوا راوي يروح لكم الحساب تاع لي غاسيو. من بعد عندكم لي كابيتو، لي كابيتو بيرمانون، ديروا التوتال تاعهم اللي هو لي كابيتو بروبر بلس لي دات ا لون تيرم. كل حاجه حطوها في بلاصتها من فضلكم، ما تخلطوش. اي فوالا. باسيف كورون بيان، راني ديما نقول لكم دات ا كور تيرم سي لا ميم شوز، دات هنايا ا لون تيرم سي لا ميم شوز تاني، سي لا دات فينانسيير. اي فوالا، لازم يخرج لكم لو باسيف يتساوى مع لاكتيف. اللي حب يزيد زياده يدير لو بيلون كوندونسي، يدير على روحو البيلون كوندونسي، مي من فضلكم حطوا كل حاجه في بلاصتها. نورمال ما عنديش بروبليم. المهم اذا حطيت كيما قلت لكم باللي لي كارت ايفالواسيون زدت فيه ليفالواسيون تاع لا مارشانديز، مي على بالي حتكون في لي كابيتو بروبر، ماهيش حتكون ني في لي دات فينانسيير ني في لي باسيف كورون. فهمتوا؟ المهم تحطوهم في جهتهم، ما يهمش وينش من اليمون اكزاكت، المهم تتحط كوم كابيتو بروبر، لي دات تبقى في دات، ولي في باسيف كورون تروح للباسيف كورون انسي دو سويت. اي فوالا، جيسبر تكونوا فهمتوا، جيسبر يكون ليكزارسيس واضح. اللي ما فهمش ليسيمو ان كومونتير، اللي فهم بارطاجيو مع صحابكم. زيدوا حلوا لي سيري تي دي تاعكم، زيدوا جيبوا لي سيري تي دي تاع لي زيكول الاخرين، ومن بين صلينا عليه. والسلام عليكم اي بون كوراج اي باي باي.